سلام دوستان، حالتون خوبه؟ وياكم ست مينا. دوستان، عندنا كم طريقة ممكن الإيراني يسأل بيها إنه أنت من أهل وين، يعني من أهالي وين، يا بلد أو يا مدينة، أو يسألك وين تعيش. مثلا ممكن يسألك أهل کجایی. أهل کجایی يعني أنت من أهالي وين، فأنت جوابك يكون أهل عراق هستم. أهل عراق هستم. أو ممكن يقول لك کجا زندگی میکنی. کجا زندگی میکنی يعني وين تسكن، وين تعيش. مثلا أنت تجاوب وتقول له عراق زندگی میکنم. عراق زندگی میکنم يعني أسكن في العراق. أو ممكن يسألك أهل کدوم کشوری. أهل کدوم کشوری. کشور يعني البلد. تجاوب تقول له من أهل عراق هستم. من أهل عراق هستم. أو ممكن يسألك کدوم شهر زندگی میکنی. شهر يعني مدينة، کدوم يعني أي مدينة تسكن، بأي مدينة تسكن. تذكر مدينتك، مثلا تقول کربلا زندگی میکنم، بغداد زندگی میکنم. وهسه انتو جاوبوني کدوم شهر زندگی میکنید. کدوم شهر زندگی میکنید.